السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم من البروبليم من ليكزامبلون 1. هاد البروبليم هذا فيه 4 بارتي. فيه البارتي الاولانيه، دوزيام بارتي، تخوازيام بارتي و كاتريام بارتي. في هاد لا فيديو دي غنحاول نخدم معكم لا بروميير بارتي و لا دوزيام بارتي، وبالنسبه لا تخوازيام بارتي و كاتريام بارتي غنخليها الفيديو الجاي ان شاء الله. وهاد لي فيديو بجوج راه غادي تلقاوهم في البلاي ليست تاع هاد ليكزامبلون هذا. دونك نبداو على بركه الله. في البروميير بارتي قالوا لنا سوا جي لا فونكسيون ديفيني سور لانترفال اوفير 0 بلس انفيني بار. بروميير كيستيون. البروميير كيسيون قالوا لنا كالكولي جي بريم بوغ توت اكس من داك لانترفال. اشنو غندير انا؟ غنحاول بعدا نمونطري بان لا فونكسيون راها ديريفابل على داك لانترفال. دونك اول حاجه غنمشي نشوف اشنو هما لي فونكسيون مناش تكون ديك لا فونكسيون جي. اول حاجه فيها الراسين كاري دو اكس. اون لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس الراسين كاري دو اكس مال هادي راها ديريفابل على الانترفال وردوا البال اوفير. هادي راه ني با ديريفابل في الزيرو ادروات، اي ديريفابل مزيان. الور دونك الا كانت هاد لا فونكسيون ديريفابل، الا درت ليها الملتيبليكاسيون في واحد الكونستانت غادي تبقى ديريفابل. مزيان. غنمشي لا فونكسيون الين. هذيك لا فونكسيون الين راها ديريفابل sur son ensemble de définition اللي هو هذا النيت. on a la fonction اللي كتاسوسي ل x لوغاريتم نيبيريان دو x مالها هذه راها ديريفابل sur l'intervalle ouvert 0 plus infini. دونك الا ضربناها في الموا غادي تبقى ديريفابل. نقدر ندير هنا موان 2. دونك ديك الموان 2 ندخلها مع ديك الاولانيه. مزيان. دونك هذه ديريفابل والالين ديريفابل، دونك لا ديفيرونس تاعهم غادي يبقى ديريفابل. الور وشنو هو لا ديفيرونس تاعهم؟ راه هي لا فونكسيون جي. دونك لا فونكسيون جي اللي كتاسوسي لاكس هاد لا ديفيرونس هذا درت هاد لا فونكسيون هادي لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس هادشي مع هذا. عندي جوج تاع لي فونكسيون ديريفابل على هاد لانترفال، دونك لا ديفيرونس تاعهم غادي يبقى ديريفابل على داك لانترفال اش خدامين سور مزيان. دابا شنو مونطريت؟ بان جي راه ديريفابل على لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. اش غندير دابا؟ غندير سوا اكس ابارتي داك لانترفال فين مونطريت بان جي راه ديريفابل. اون دابا غنمشي نحدد لا فونكسيون ديريفي دو لا فونكسيون جي. مزيان. يلا عندي هنا كونستونت فوا فونكسيون. كونستونت غتبقى لا ديريفي تاع الراسين كاري دو اكس هي 1 على 2 الراسين كاري دو اكس. لا ديريفي تاع الكونستونت موان 2 هي 0. هاد الكونستونت اللي هي موان زه ها هي، ولا ديريفي تاع الالين هي 1 سور اكس. غتمشي لنا هاد 2 مع هاد 2 غتبقى لنا هي 1 سور الراسين كاري دو اكس موان 1 سور اكس. غنحاول نرجع لو دينوميناتور هنا كوما. هنا الدينوميناتور كوما راه هو اكس. دونك اش خص هاد الراسين كاري دو اكس باش يولي اكس؟ غادي نملتيبلي الفوق في الراسين كاري دو اكس والتحت في الراسين كاري دو اكس. دونك عطينا الراسين كاري دو اكس على الراسين كاري دو اكس فوا الراسين كاري دو اكس اللي هي اكس
موان 1 سور اكس. دابا وصلت للدينوميناتور كوما غندير لا ديفيرونس تاع لي نوميناتور. دوك عطيني هي راسين كاري دو اكس موان زا كلشي على اكس. نقدر نستعمل هذه ملي غنبغي ندوز للإيتود تاع لو سين، ولا نقدر نضرب في لو كونجوغي غتعطيني بحال هكا. غتعطينا هي اكس موان زا على اكس فاكتور دو راسين كاري دو اكس بلس 1. هادشي بوغ توت اكس ابارتي لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. شوفوا نتوما اللي عجبكم استعملوها. بالنسبه كندوي على لا كيسيون اللي من بعد ملي تبغي تشوف لو سين، كاين اللي غيستعمل هذه وكاين اللي غتجي هذه ساهله. المهم شوفوا نتوما اللي عجبكم. نمشي معكم دابا لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, nous montre que G est décroissante sur 0,1 et que G est croissante sur 1 plus l'infini. نمشي نبدا بالانترفال الاولاني، نمشي ندير غير لونكادرومون باش نشوف لو سين تاع جي بريم. غنمشي ندير غير لونكادرومون. كاين اللي غيدير هادي وكاين اللي غيستعمل هادي. انا غنمشي نستعمل هادي. مزيان غنمشي نبدا داك الانترفال الاولاني 0,1. اش كتعني هادي؟ بان اكس راه كومبري ستريكتومون انتر 0 و انفيرو ايكال من 1. شنو غندير دابا؟ غنمشي ندير لونكادرومون تاع هادشي. نمشي نشوف اودي لو سين تاع جي بريم. ماشي غندير لونكادرومون، غندير غير لونكادرومون تاع الفوق و لونكادرومون تاع التحت. مزيان. شنو عندي هنا؟ الراسين كاري دو اكس موان زا. دوك غنمشي بعدا ندير لونكادرومون تاع الراسين كاري. دوك غندخل راسين كاري لا فونكسيون راسين كاري راه كرواسونت. دوك عطيني الراسين كاري دو 0 اللي هو 0 ولا ستريكتومون كرواسونت. غندير هنا الراسين كاري دو اكس وهنا غتعطينا الراسين كاري دو 1 اللي هو 1. اها شنو باقي غنحتاج هنا؟ الراسين كاري دو اكس موان زا. دونك هاد لينيغاليتي هادي ما غاديش نحتاجها، غنحتاج غير الاخرى. دوك عطينا هي الراسين كاري دو اكس موان زا انفيريور من 0. هزيت هاد الان هادي ورجعت على جي. مزيان. اشنو باقي خصني باش نوصل لجي بريم؟ خصني نديفيزي سور اكس. دابا السؤال غنديفيزي هنا على اكس وهنا على اكس. واش غادي نغير الاوردر؟ لا. علاش؟ لان ما تنساوش اكس راه ستريكتومون بوزيتيف. نورمالمون هنا غتعطينا 0 على اكس اللي هي 0. وشنو هي هادي؟ راه هي جي بريم دو اكس. دونك لا فونكسيون ديريفي دو لا فونكسيون جي اللي هي جي بريم كي دايره على الانترفال 0 1 راها نيجاتيف. دونك لا فونكسيون جي غادي تكون ديكرواسونت. الور جي مالها دابا غنمشي للانترفال الاخر اللي هو 1 بلس انفيني. اكس ابارتي لهاد الانترفال. هاد ليكسبرسيون غادي نرجعها لينيغاليتي. غتعطيني اكس سيبيريو ايكال من 1. علاش او ايكال؟ لان عندي هنا الانترفال فيرمي في 1. اشنو غندير؟ غنمشي عاوتاني ندير لونكادرومون تاع هاد الكونتيتي هادي اللي هي جي بريم. دوك غندخل لا فونكسيون راسين كاري. ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون راسين كاري راها كرواسونت. دوك غتعطينا هنا الراسين كاري دو 1 اللي هو 1 نيت، وهنا الراسين كاري دو اكس راه هي اكس. شنو عندي هنا؟ الراسين كاري دو اكس موان زا. دوك غندير هنا موان زا وهنا موان زا. هنا غتبقى لنا 0. اشنو باقي خصني باش نوصل لهذا الشيء؟ غنديفيزي هنا سور اكس وهنا سور اكس وما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان ديفيزيت على اكس ولا ملتيبليت في 1 سور اكس اللي هي ستريكتومون بوزيتيف. دوك غتعطينا هنا 0 على اكس اللي هي 0 نيت، وهنا غتعطينا الراسين كاري دو اكس موان زا على اكس. وشنو هي هادي؟ راه هي جي بريم دو اكس. دوك اش كتلاحظوا على هذا الانترفال هذا؟ جي بريم مالها راها بوزيتيف. دونك لا فونكسيون غادي تكون كرواسونت على هذا الانترفال. دونك جي بريم
ولا جي دو جي، سمحوا لي عفاكم هنا. دونك لا فونكسيون جي ما كاين والو غير جي بوحدها مالها اكرواسونت سور اشنو سور لانترفال 1 بلس لانفيني فيرمي في 1. نمشي معكم لا troisième question. Troisième question قال لك calculer g de 1 puis déduire de ce qui est précis que g de x راه positif pour tout x من l'intervalle في ouvert 0 plus l'infini. نبداو بديك الكالكول تاع g de 1. دوك عطاتنا هي 2 راسين كاري دو 1 موان 2 موان إلين 0. إلين دو 1 هي 0 راسين كاري دو 1 هي 1 دوك عطاتنا 2 موان 2 اللي هي 0. دونك جي دو 1 هي 0. قال لك بوي ديدوير دو سو كي بريسيد. مزيان هنا باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون هادي نقدر نديرو جوج تاع لي ميثود. ندير الميثود الاولانيه هنا ونحاول ديك واحد الميثود اخرى نديرها معكم هنا بالزربه. دونك جي بريم هنايا لقيناها بانها نيجاتيف ونا بوزيتيف. دونك لا فونكسيون غادي تكون ديكرواسونت كرواسونت. ما كيهمنيش هنا لي ليميت صافي. وجي دو 1 هي 0. دوك اش كتلاحظوا بان جي بريم لا فونكسيون ديريفي راه تانولات في 1. دونك تانولات او سونجات لو سين من الموان بلس. دوك اش غنقول هنايا دوك غنقول هنا اون جي بريم دو 1 ايكال 0 معنى اخر جي بريم راه تانولات في ال 1 et J' change de signe فين في ال 1 حيت ملي وصلت ل A كانت النيجاتيف ولات بوزيتيف. كندوي دابا على جي بريم مناش من الموان فيغ بلس. الوغ شنو دونك غادي تكون ليماج دو 1 غادي تكون فالور مينيمال على هاد الانترفال هذا 0 بلس انفيني. علاش قلت فالور مينيمال؟ لان هنا جي بريم مشات من الموان بلس راه كتبان من هنا ديكرواسونت كرواسونت. دونك ليماج دو 1 اللي هي 0 غادي تكون فالور مينيمال. كون شونجانت لو سين من البلس للموان غادي تكون فالور ماكسيمال. الوغ جي دو 1 شنو هي جي دو 1 راه هي 0 مالها ايتون فالور مالها مينيمال دو جي على اش من انترفال سور لانترفال 0 بلس انفيني. هاد فالور مينيمال شنو هي الديفينيسيون تاع ماتيماتيك؟ هي سيتادير بور توت اكس من هاد لانترفال اشنو عندنا اشنو قلنا على هاد الزيرو هادي على جي دو 1 راها فالور مينيمال. ها هي فالور مينيمال دو لا فونكسيون جي من اخر جي دو اكس راه سيبيريور من 0 بور توت اكس من هاد لانترفال. وداكشي اللي قالوا لنا مونطريو. كاين هاد الريبونس هذا ولا كاين هادشي اللي غندير. دونك اش غندير هنايا سوا x appartient à l'intervalle ouvert 0 plus infini. غنمشي ندير جوج تاع ليكم. الا كان x في الانترفال 0 1 الا كان بناء اخر خديت x هنايا غندير جوج ليكا. الا كان x سيبيريور من 1 ولا كان انفيريور من 1 on a x inférieur من 1. شنو غندير هنايا؟ غادي ندخل لا فونكسيون جي. دابا x هنايا ملي غندخل لا فونكسيون جي كي دايره لا فونكسيون جي على 0 1 راه هادي كرواسونت. دونك ملي غندخل جي خصني نغير لوردر. دونك ملي غندير هنا جي دو x وهنا جي دو 1 هذيك لا فونكسيون جي كي دايره على الانترفال حيت اكس انفيريور من ا كي دايره على الانترفال 0 1 راه هذيك كرواسونت. دونك خصني نغير لوردر عافاكم. دونك غنلقى بان جي دو اكس سيبيريور واش هي جي دو 1 راه هي 0. مزيان خلي واض الكا هادي. نمشي للكا اخرى هي الا كان اكس سيبيريور من 1
خديتي الا كان اكس هنا ولا كان اكس هنا. دابا الا كان اكس سوبيريور من 1 غادي ندخل عاوتاني لا فونكسيون جي. واش غادي نغير لوردر؟ لا. علاش؟ لان لا فونكسيون جي راها كرواسونت. وشنو هي جي دو 1؟ راه هي 0. دونك اش كتلاحظوا على جي دو اكس؟ راها بوزيتيف الا كان اكس انفيريور من 1، وراها بوزيتيف عاوتاني كتبقى بوزيتيف الا كان اكس سوبيريور من 1. دونك بوغ توت اكس ابارتير لا لانترفال راه ديما جي دو اكس بوزيتيف. علاش؟ لانها بوزيتيف في حالات بجوج. دونك كونكليزيون، دونك اش غنقول؟ بان جي دو اكس راها بوزيتيف اشنو؟ بوغ توت اكس من لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. ندوز معكم لا دوزيام بارت. On considère la fonction petite f اللي مديفينيه بداك العجب، و سي دو اف هو لا كورب دو اف دون ان روبير اورثونورمي او اي جي. ونمشي معكم لهاد لا كيسيون هادي. Montrer que f est continu sur l'intervalle fermé 0,1. ردوا معايا لبال لا فونكسيون f. كيفاش مديفينا لا فونكسيون؟ الا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف غنخدمو بالفورميل الاولانيه، ولكن ردوا البال هنا راه عطاونا ليماج دو زيرو. بمعنى اخر لا فونكسيون اف راها مديفينيه في الزيرو، بمعنى اخر راها مديفينيه في لانترفال 0 بلس لانفيني، والانترفال كي داير في الزيرو فيرمي. علاش؟ لان عطاونا هنا ليماج دو زيرو اللي هي زيرو نيت. بمعنى اخر لا فونكسيون اف راها مديفينيه في ليليمون زيرو. montrons que f مالها est continu sur مزيان. غير غندير واحد الرابيل عافاكم. فوقاش كنقول بان اف شنو هي الديفينيسيون تاع هاد ليكسبرسيون هادي؟ اف كونتينيو سور لانترفال فيرمي ا بي. الديفينيسيون تاع هادي هي اف خصها تكون باش تمونطري بان اف كونتينيو في هاد لانترفال فيرمي، خصك تمونطري بان اف كونتينيو في لانترفال اوفير 0 او دي ا بي. واشنو اخر؟ وخصنا نمونطريو بانها كونتينيو فين؟ ا دغوات في ا، واشنو؟ و ا غوش في بي، و كونتينيو عاوتاني ا غوش اون بي. مزيان. الا عطاونا لانترفال بحال هكا دونك ما غاديش نديرو هاد. دابا لانترفال اللي عندنا حنا راه داير بحال هاد الحاله الثانيه. عندنا ا هي زيرو، عندنا بي هي بلس انفيني. دونك غنمونطري بان اف راه كونتينيو على لانترفال فيرمي او اوفير، وخصني نمونطري بانها راها كونتينيو في الزيرو ا دروات. دونك مونطرون كو اف في كونتينيو سور لانترفال هذا، سيتادير اشنو خصني نمونطري؟ سيتادير مونطرون كو اف est continu sur l'intervalle ouvert 0 plus infini. واش نخر اي كونتينيو عاوتاني هاي شنو ا دروات اون زيرو. نبدا بهاد وعاد من بعد نشوف ا دروات اون زيرو. ديما ملي تبغي تمونطري بان واحد الفونكسيون راه كونتينيو على واحد لانترفال كنستعملوا لي بروبريتي، وبالنسبه لا كونتينيتي في ليليمون كنستعملوا لا ديفينيسيون. دونك نمشي لهذا. دونك نحاول نمونطري بان اف راه كونتينيو. بمعنى اخر غادي نستعمل لا فورميل الاولانيه، وإلا رديتي البال كاع ديك لي فونكسيون اللي كاينين هنا راه سون دي فونكسيون كونتينيو على هاد لانترفال. دونك اش غندير هنا؟ اون دونك هنا غادي نستعمل قلت لي بروبريتي اللي درنا في الكور تاع لا كونتينيتي. دونك شوفوا معايا شنو غندير. لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس الراسين كاري دو اكس هادي راه اون سي بانها راه كونتينيو على لانترفال. مال هادي كونتينيو
عاوتاني اونسيكو بان لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس الين دو اكس مال هادي عاوتاني راه كونتينيو لهاد لانترفال. الوغ دونك عندي جوج تاع لي فونكسيون كونتينيو على ميم انترفال، دونك دابخي لي بروبريتي تاع الكور البرودوي تاعهم غادي يبقى كونتينيو على داك لانترفال، كونتينيو سور داك لانترفال. مزيان. قلنا عاوتاني لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس نيت هادي راها فونكسيون بولينوميال، دونك غادي تكون كونتينيو على ار كامله، ولكن ما تنساوش حنا خدامين غير على هاد لانترفال مال هادي اي كونتينيو مزيان. دونك عندي لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس و لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هاد العجبه كونتينيو على ميم انترفال اللي هو 0 بلس انفيني، دونك لا ديفيرونس تاعهم غادي يبقى كونتينيو. دونك وشنو هو لا ديفيرونس؟ راه هي لا فونكسيون اف. دونك لا فونكسيون اف اللي كتاسوسي الاكس هاد لا ديفيرونس اكس هاد لا فونكسيون مو هادي مالها اي كونتينيو سور شنو لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. دونك ساليت مع لا كونتينيوتي فيها، بقى ليا غير نمونطري بان اف راه كونتينيو ادروات في الزيرو. دونك غنرجع هنا لا ديفينيسيون اون. دونك باش نيتيدي لا كونتينيوتي في الزيرو ادروات غنمشي نستعمل لا ديفينيسيون، هو هذا اون لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ادروات تاع شنو تاع اف دو اكس. هاد لا ليميت هادي خصني نحسبها بويسكو قلت هنا خصني نمونطري بانها كونتينيو، دونك خصني نلقى هاد لا ليميت كتساوي ليماج دو زيرو اللي هي زيرو. ردوا معايا البال هنا اكس راه ديفيرون دو زيرو، دونك غنستعمل ليكسبرسيون الاولانيه اللي هي اكس موان راسين كاري دو اكس الين دو اكس. مزيان. الا مشيت عوضت نيشان لا ليميت تاع هادي تاع الالين في الزيرو بلس هي موال لانفيني فوا الزيرو غادي نوحلها تعطي غير هادي بوحدها راه فيها فورم انديتيرمين. يلا تبرومي شنو غندير هي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ا دروات هاد الاكس غنخليها موال راسين كاري دو اكس ها هي فوا الالين. شوفوا معايا هاد الاكس هاديك الاكس راه هي الراسين كاري دو اكس او كاري. دوكا تعطينا هي اكس. هنا عندي الالين تاع شي حاجه كي ستريكتومون بوزيتيف او كاري، ديك او كاري غتهبط غتولي عندي هنا موان دو الراسين كاري دو اكس الين تاع الراسين كاري دو اكس. غندير لا ليميت كتساوي زيرو اللي هي اف تاع زيرو، وغنقول علاش ليميت كتساوي زيرو. الليميت تاع هاد اكس بوحدها راه هي زيرو، وغنمشي نشوف هاد لا ليميت هادي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ا دروات تاع الراسين كاري دو اكس الين تاع الراسين كاري دو اكس. هادي اش غندير؟ غنمشي ندير شونجمون دو فاريابل، غادي نوضع واحد كرونت اكس هي الراسين كاري تاع بتيت اكس. دوك اش غتولي هاد لا ليميت هادي هي لا ليميت. يلا تبعوا معايا ملي غيكون اكس طون فير زيرو ادروات فين غادي طون فير هاد اكس هادي فير زيرو ادروات حتى هي وغتعطينا هي اكس الين تاع اكس. وهادي راه هادي راها ليميت
درناها في الكور بالنسبه لإلين. شكون اللي كيغلب هنايا؟ هاد اكس هاد الإلين دو اكس راه نيجليجابل بارابور اكس، دونك الليميت تاع هادي كناخدو غير الليميت تاع اكس اللي هي زيرو. دونك تعطينا زيرو موان دو فوا زيرو اللي هي زيرو. دونك لقيت لا ليميت ادروات ايديكال ليماج دو زيرو. دونك اش نقول على اف راها كونتينيو ادروات اون زيرو. هاد لا ليميت هادي راه كاينه في الكور تاع الإلين، هي كاينه غير كاينه هادي بالضبط. دونك اشنو؟ دونك اف اي كونتينيو à droite fin on 0 par suite. donc عندي la fonction f continue في هذا l'intervalle ou continue à droite on 0 donc continue على l'intervalle par suite f est continue ردوا البال زيرو داخله. علاش؟ لأنها continue à droite في الزيرو. مزيان نمشي معكم لا دوزيام كيسيون بتيتا. montrer que la limite plus infinie égale à plus infinie. هنا إلا مشي نعوضنا لا ليميت تاع اكس بلس انفيني هي بلس انفيني، لا ليميت تاع الإلين في بلس انفيني هي بلس انفيني، لا ليميت تاع الراسين كاري دو اكس بلس انفيني هي بلس انفيني، بلس انفيني بلس انفيني بلس انفيني مع هاد المعطى عطيني موال انفيني، وهادي راها فورم انديتيرمين. شنو غندير هنا؟ غادي نمشي نفاكتوريزي باكس. دونك باش نحيد هاد لا فورم انديتيرميني كاينه هنا لانفيني حيت كاينه ديك اكس مخبيه لداخل وحيت كاينه هنا اكس. دونك اش غندير؟ بحال غنفاكتوريزي باش بلس انفيني. دونك غنفاكتوريزي باكس. دونك غتبقى لنا هي 1 موا الراسين كاري دو اكس إلين دو اكس لو تو على اكس. هنايا هاد اكس هادي راه هي الراسين كاري دو اكس او كاري. دونك عطاتينا موا إلين تاع اكس على الراسين كاري دو اكس. وهذيك الإلين دو اكس دابري هادشي اللي درت هنا عطاتينا هي دو إلين تاع الراسين كاري دو اكس هي دو. علاش؟ لان شنو هي اكس؟ هي الراسين تاع كاري اكس او كاري. دونك عطاتنا هي موان دو إلين تاع الراسين كاري دو اكس على الراسين كاري دو اكس. ولا ليميت غنقول كتساوي بلس لانفيني وغنقول علاش. لا ليميت بلس انفيني تاع هاد اكس هادي هي بلس انفيني. لا ليميت بلس انفيني تاع الإلين تاع الراسين كاري دو اكس على الراسين كاري دو اكس. شنو غندير هنا؟ غنمشي ندير شونجمون دو فاريابل. غادي نحط كرونت اكس هي الراسين كاري تاع بتيت اكس. يلا شوفوا معايا اشنو كنقصدوا بهادي. راه اكس طونفير بلس انفيني اكس صغيره الفاريابل اللي كاين هنا. دونك ملي غتكون اكس طونفير بلس لانفيني الراسين دو اكس فين غيمشي يقرب لبلس لانفيني. دونك هنا غندير شونجمون دو فاريابل. دونك كرونت اكس غتكون كتقرب لبلس انفيني تاع الإلين دو اكس كرونت اكس على كرونت اكس. علاش؟ لان حطيت لا فالور حطيت الراسين كاري تاع بتيت اكس هي كرونت اكس. وهاد الليميت هادي هنا الا عوضتو غتلقاو بلس انفيني على بلس انفيني فورم انديتيرميني. ولكن ما تنساوش بان هاد الإلين دو اكس وفوازيناج دو بلس انفيني راه نيجليجابل بارابور اكس. دونك هنا غندير بحال ما كايناش. دونك عطاتينا 1 على بلس انفيني اللي هي 0. دونك عطاتينا هنا 1 موان 0 2 فوا 0 راه هي 0. 1 موان 0 اللي هي 1 والليميت تاع بلس لانفيني تاع اكس هي بلس 1. دونك عطاتنا بلس انفيني فوا 1. نقدر نزيد هنايا اي لا ليميت كون اكس طونفير بلس انفيني تاع 1 موان 2 إلين تاع الراسين كاري دو اكس سور راسين كاري دو اكس مال هادي كتساوي 1. دونك عطاتنا بلس انفيني فوا 1 اللي هي
بلس انفيني ونمشي معكم لا ليميت تاع اف دو اكس على اكس. بالنسبه لهنا اف دو اكس غادي نمشي نستعمل هاد الصيغه اللي لقيت هنايا بلا ما نعاود الكالكول ا زيرو. هادي راه هي اف دو اكس وفوازيناج دو بلس انفيني. دونك عطيتينا هي اكس لو تو فاكتور تاع 1 موان 2 الين تاع الراسين كاري دو اكس على الراسين كاري دو اكس كلشي على اكس. دونك اش يوقع؟ غتمشي لنا هاد الاكس مع هاد الاكس غتبقى لنا لا ليميت بلس انفيني تاع 1 موان 2 الين تاع الراسين كاري دو اكس كلشي على الراسين كاري دو اكس. وهاد لا ليميت راه حسبناها هنا راه قلنا هي 1 تاع شنو تاع اف دو اكس موان اكس تيغال لا ليميت اكس تنفير بلس انفيني. هنا بالنسبه لاف دو اكس باش غنمشي نعوضها بلا فورميل الاولانيه بهاد اللي هي اكس موان راسين كاري دو اكس الين دو اكس وما تنساوش هاد موان اكس. دوك غتمشي لنا هاد الاكس مع موان اكس غتبقى لنا هي لا ليميت بلس انفيني تاع موان راسين كاري دو اكس الين دو اكس. مزيان ولا ليميت كتساوي موان لانفيني ونقول علاش. كار لا ليميت كون اكس تنفير بلس انفيني تاع الراسين كاري دو اكس هادي كتساوي بلس انفيني. لا ليميت بلس انفيني تاع الين دو اكس هي بلس انفيني. بلس انفيني بلس انفيني هي بلس انفيني ومع هاد الموا هي موان لانفيني. انتربريتيرو لو ريزولتا جيوميتريكمون. بتيت بي شنو عندنا؟ غنقول دابري لا كيسيون ا شنو عندي في ا. خصني نذكر هاد لي ليميت كاملين انا ما غاديش نذكرهم غنقول غير دابري بتيت ا. دابري بتيت ا شنو كاين في بتيت ا؟ لا ليميت بلس انفيني هي بلس انفيني. لا ليميت بلس انفينيتي اف دو اكس على اكس هي 1 ولا ليميت بلس انفينيتي اف دو اكس مو اكس هي مو لانفيني. اش غنقول؟ بان سي دو اف لا كورب دو لا فونكسيون اف ادمي. عردوا البال هنا شنو عندي اف دو اكس مو اكس ماشي عطاتنا زيرو عطاتنا لانفيني. ملي كتعطينا تما زيرو راه كيكون عندنا اسيمبتوت. اشنو هي ليكواسيون تاعو؟ هو داكشي اللي نقصنا من اف دو اكس. ديك ايكغيك اللي نقصي ليكواسيون هي ديك ايكغيك اللي نقصي من اف دو اكس. في هذه الحاله نقصنا اكس دونك ايكغيك ايكالا اكس. دونك لا دروات غتكون ليكواسيون تاعو هي ايكغيك ايكالا اكس داكشي اللي نقصتي. ولكن هنا عندي لا ليميت كتساوي لانفيني. دونك ما غاديش يكون عندي اسيمبتوت كيكون عندنا برونش بارابوليك. دونك ادميون برونش بارابوليك. ملي تقول برونش بارابوليك خصك تقول او فوازيناج وخصك تقول ديريكسيون دو ديريكسيون لا دغوات اوبليك. ولا نقدر لا دغوات صافي نعطي غير ليكواسيون. الا عطيت ليكواسيون راه باين اوبليك. ديكواسيون ايكغيك ايكالا داكشي اللي نقصت ليه هو اكس اشنو او فوازيناج. فين خدامين حنا؟ خدامين او فوازيناج دو بلس انفيني. مزيان نمشي معكم لا تخوازيام كيستيون. في لا تخوازيام كيستيون قالوا لنا ايتيديو لا ديريفابيليتي دو اف ا دروات اون زيرو. دونك باش نيتيديو لا ديريفابيليتي في ليليمون غنمشي نستعمل لا ديفينيسيون. اون لا ليميت قالوا لي لا ديريفابيليتي ا دروات تاع اف دو اكس موان ليماج تاع داك ليليمون فين بغينا نيتيديو لا ديريفابيليتي اللي هي زيرو على اكس موان داك ليليمون اللي هو زيرو. دونك اف دو اكس هي اكس موان راسين كار دو اكس
لين دو اكس. ليماج تاع زيرو هي موان زيرو بلا ما ديرها على اكس موان زيرو اللي هي اكس. دونك غنمشي نحسب هاد لا ليميت، لقيت غيال راها ديريفابل، لقيت لانفيني راني با ديريفابل. دونك هنايا غادي نفرق. اول حاجه بعدا يقدر تقول بلاتي نعوض نشوف نحسب لا ليميت، غادي توحل غير في هادي، غير في هادي بوحدها راها فيها فورم انديتيرميني. دونك اش غندير؟ اول حاجه غنمشي نقسم، غنمشي نابلي نطبق هادي ا موان بي على سي. هنا ساشون سي ديفيرون دو زيرو، دونك هي ا على سي موان بي على سي. دونك عطاتينا هي اكس على اكس موان راسين كاري دو اكس الين. هادشي يمكن راه درتو فاش بغيت نيتيدي لا ديريفابيليتي ولا لا كونتينيويتي. هنا غتعطينا ان، وهنا غتعطينا الين تاع اكس على شحال. هاد الراسين راه غنسامبليفي، غتعطينا هنا الراسين كاري دو اكس. صافي راه تحيد لا فورم انديتيرمين، ولا ليميت كتساوي بلس لانفيني. وغنقول علاش. لا ليميت تاع الين في ادروات في الزيرو راه هي موال لانفيني. مزيان يلا تبعوا معايا. هنا غتعطينا زيرو بلس ياك، واحد على زيرو بلس هي بلس لانفيني، مع هاد المو غتعطينا موال لانفيني. هانا واحد على زيرو بلس هي بلس لانفيني، بلس لانفيني في موال لانفيني غتعطينا هي موال لانفيني، ومع هاد الموال اللي كاينه هنا غتعطينا بلس لانفيني. نقدر نقول هنا علاش، لان لا ليميت كون اكس طون فير زيرو بلس تاع الراسين كاري دو اكس عطاتنا هي بلس لانفيني، ولا ليميت كون اكس طون فير زيرو ادروات تاع الين دو اكس هذه هي موال لانفيني. دونك لقيت بان هاد لا ليميت هادي اللي لقيت راه ني با ان ريال، نابارتيان با لاخ. دونك اف ني با ديريفابل في الزيرو ادروات. علاش؟ لان لقيت لا ليميت هي ماشي غيال. كل لقيت غيال، كل لقيت عدد غنقول بان راه ديريفابل. الور اف ني با ديريفابل شنو ادروات اون زيرو. مزيان، ونتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بتيت بي هي ندير لانتربريتاسيون تاع هادشي اللي لقيت هنا. اشنو لقينا؟ بان لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ادروات تاع هاد الكونتيتي هادي شحال لقينا هي بلس انفيني. ديما ملي كتلقى هاد لا ليميت هادي ني با ديريفابل كتلقى بلس انفيني، ماشي لو نومبر ديريفا اغوش و ادروات، لا، ملي كتلقى لا ليميت هي بلس انفيني، ملي كتلقى لا ليميت هي لانفيني. دونك اشنو هي لانتربريتاسيون؟ دونك عندي دومي طونجونت. علاش قلت دومي؟ لان عندي غير ادروات كي داير هاد دومي طونجونت غيكون فيرتيكال. علاش؟ لان لقيت لانفيني. واش ديريجي فير لو هو ولا فير لو با احنا غنشوف. دونك لانتربريتاسيون هو سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت. علاش قلت دومي؟ لان عندي غير ادروات. دومي طونجونت كي دايره دومي طونجونت فيرتيكال يلا. هاد ديريجي واش فير لو هو ولا فير لو با؟ تبعوا معايا. اشنو كيمثل هذا؟ شنو كيمثل هذا؟ الا عقلتو في السيزيام هذا هو لو تو فارياسيون او فوازيناج دو زيرو ادروات. فين كيقرب للبلس لانفيني. دونك لا فونكسيون ادروات اون زيرو كيفاش غادي تكون؟ غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. علاش؟ لان لو تو فارياسيون او فوازيناج دو زيرو ادروات كيقرب للبلس انفيني. دونك راه ماشي ستريكتومون بوزيتيف، راه ما عرفتش شنو. دونك لا فونكسيون غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. دونك ستريكتومون كرواسونت ناخذ دابا هذه هي زيرو، هذه هي البوان دابسيس زيرو ودوردوني زيرو. علاش؟ لان ليماج تاع زيرو هي زيرو. دونك واش غيكون ديريجي فير لو هو ولا فير لو با؟ غيكون ديريجي، هذا هو طونجونت وهذا هو السي دو اف، وغنكندوي على السي دو اف غير فوازيناج دو زيرو. دونك ديريجي فير لو هو، هذا هو دابا طونجونت، هذا هو دومي طونجونت، وهذاك هو السي دو اف. فاش من بوان او بوان زيرو. وشنو هي ليماج تاع زيرو؟ عندنا في ليكزيرسيس هي اف دو زيرو هي زيرو.
ولا كاينه الطريقه تاع الحفاظ شنو هي عندك هنا ادروات دونك غتاخذها بلس، عندك هنا لا ليميت هي بلس، غدير ليهم البرودوي وغتشوف اش يخرج لك. الا خرجت لك بلس راه ديريجي فير لو هون، خرجت لك موان راه ديريجي فير لو با. دونك هنا غتعطيني بلس من اخر ديريجي فير لو هون. نتمنى تكونوا فهمتوا الحاله الاولانيه، حيت هنا غير غادي تحفظ ما كتعرفش شنو واقع تما كاع، ما كديرش لانتربريتاسيون جيومتريك في عقلك، ما كتفهمش شنو واقع. مونطري كو بوغ توت اكس من داك لانترفال اف بريم راه كتساوي داك العجم. الا رديتو البال هنا فاش بغينا نحسبوا اف بريم عندنا الزيرو خارجه، علاش؟ لان لا فونكسيون اف راها ني با ديريفابل في الزيرو ادروات، داكشي علاش هنا عطاونا الزيرو خارجه. نورمالمون هنا خصنا نمونطريو بعدا بوركو اف ديريفابل. لا فونكسيون اف غادي تكون ديريفابل، علاش؟ لان هاد لي فونكسيون اللي كاينين هنا راه سون ديريفابل. دونك غنمشي ندخل في اف بريم نيشان. دونك سوا اكس ابارتي لانترفال ouvert 0 plus infini, on a donc la dérivée à x هي 1. هذيك المو ها هي، وإلا رديتو البال هنايا غندير لا ديريفي تاع هاد لا فونكسيون كامله، وهاد لا ديريفي راه كتكتب على شكل برودوي تاع دو فونكسيون u فوا في. يلا اشنو هي لا ديريفي تاع البرودوي؟ هي لا ديريفي تاع هادي اللي هي واحد على دو راسين كاري دو اكس فوا هادي اللي هي إيلين دو اكس بلوس تاع القاعده، حيت عندي برودوي غنخلي دابا الراسين كاري دو اكس فوا لا ديريفي تاع الإيلين اللي هي 1 سور اكس. ردوا البال فين خصني نخرج، خصني نلقى لو دينوميناتور كومان هو دو راسين كاري دو اكس. دونك من هنايا غنحاول نرجع الدينوميناتور كومان هو دو راسين كاري دو اكس. دونك غنديفلوبي بديك الموا. دونك عطاتينا لنا شحال الين تاع اكس على دو الراسين كاري دو اكس بلوس، ولا عندي الموا مع البلوس نورمالمون خصني يعطيني هنا موا، هادي راه موا عافاكم ماشي بلوس. هنا غنسامبليفي غتعطينا هي 1 على الراسين كاري دو اكس. علاش؟ لان اكس هي الراسين كاري دو اكس فوا الراسين كاري دو اكس. يلا غنمشي نرجع الدينوميناتور كوما اللي هو دو الراسين كاري دو اكس. علاش؟ لان شوفوا شنو فين خصنا نوصل. دونك هنا اشنو خص هادي باش نرجع غناخذ هاد واحد هي دو الراسين كاري دو اكس على من اخر غنملتيبلي الفوق في دو الراسين كاري دو اكس وغادي نديفيزي عليها باش تعطيني ديك مزيان. هادي اصلا راه الدينوميناتور كوما عندها. هادي شنو خصها؟ خصني واحد دو الفوق، دونك غتعطينا موان دو. غنملتيبلي الفوق في دو هنا في دو باش تعطينا دو الراسين كاري دو اكس باش نرجع الدينوميناتور كوما. مزيان. وشنو هي ديك اللي الفوق؟ هذيك يمكن راه خص تكون ضروري خص تكون هي جي. دونك هي جي دو اكس على دو راسين كاري دو اكس. دونك هذه هي لا فونكسيون ديريفي دو لا فونكسيون اف. مزيان بتيت بي. قالوا لي فيريفي كو اف بريم دو 1 ايكال 0. اون اف بريم دو 1 هي شنو؟ هي جي دو 1 على دو الراسين كاري دو 1. بنا اخرى عطينا 0 سور 2 اللي هي 0. بوي انتربريتي لو ريزولتا جيومتريك. هاد الريزولتا هادي غادي نديرو لها الانتربريتاسيون. ديما ملي يكون عندك لو نومبر ديريفي تاع شي فونكسيون في شي نومبر ايكال 0، دونك في البوان دابسيس هاد لو نومبر اللي عندي هنا راه عندي طونجونت كي داير اوريزونتال. دونك سي دو اف ادميون شنو؟ une tangente horizontale فاش من بوان و بوان 1. وشنو هي ليماج دو 1؟ غنمشيو نحسبو هنا ليماج دو 1 غتعطينا إيلين دو 1 اللي هي 0 غتبقى لنا هي 1.
دونك في البوان d'abscisse 1 يدوردوني ليماج دو 1 اللي هي ان نيت، راه سي دو اف هنا شنو درت؟ راه مشيت حسبت ليماج دو 1 لقيتها هي 1، داكشي علاش حطيت هنا 1. دونك سي دو اف هاد البوا راه عنده طونجونت اوريزونتال. هذه هي لانتربريتاسيون تاع اف بريم دو 1 ايكال 0. دوني لو تابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. ردوا معايا اف بريم راها ما مديفينياش في الزيرو. مزيان. وشنو اللي كيتحكم تما في لو سين تاع اف بريم؟ هاد جوج الراسين كاري دو اكس، جوج الراسين كاري دو اكس راها ستريكتومون بوزيتيف. بمعنى اخر اللي كيتحكم في لو سين تاع اف بريم راه هي لا فونكسيون جي. وشنو هو لو سين تاع جي؟ لو سين تاع جي راه كتانولي في 1، دونك اف بريم تاع هي غتكون كتانولي في 1. ولكن ردوا البال جي راها غير كتانولي في 1، ولكن راه في الزيرو 1 و 1 بلس انفيني راه ديما بوزيتيف. دونك اف بريم تاع هي غتكون بوزيتيف. دونك شنو هما لي فارياسيون تاع اف؟ غادي تكون كرواسونت. ردوا البال اف راها مديفينيا في الزيرو، لا فونكسيون اف راها مديفينيا في الزيرو. ها هي زيرو. علاش؟ لان ليماج دو زيرو بار لا فونكسيون اف راه هو زيرو، ولا فونكسيون اف كي دايره راها كرواسونت. علاش؟ لان اف بريم راها بوزيتيف، ولا ليميت بلس انفيني هي بلس انفيني. دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. 5e كيستيون هي سوا دلتا. هذاك لا دروات قبيله اللي قلنا بانه راه برونش، راه سي دو اف ادمي داك كون برونش بارابوليك. قالوا لنا مونطري بان دابا غنديروا دابا ليتود تاع لا بوزيسيون غولاتيف. مونطري كو سي دو اف مزيان. دونك اش غندير هنا؟ غنمشي نشوف لو سين على دوك لي زانترفال بجوج تاع شنو؟ تاع اف دو اكس موان اكس. سوا اكس ابارتي لهاد لانترفال هذا. علاش؟ يعني هذا هو الدومي ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف. قلنا غنمشي نوتيديو لو سين تاع اف دو اكس موان اكس، ولكن لا فونكسيون اف سميتو ما مديفيناش في الزيرو، دونك غندير هنا زيرو خارجه. ما كاينلاش نوتيدي لا بوزيسيون في بوان، دونك نحاول نوتيدي غير في لي زانترفال. علاش درت هنايا؟ لان غنستعمل هنايا ايلين، والايلين راه ما مديفيناش في الزيرو. دونك راه فايت حسبنا هادشي لقينا هي شنو؟ هي موا الراسين كاري دو اكس ايلين دو اكس. فهمتوا دابا علاش حد ديك الزيرو خارجه؟ ما كاينلاش نوتيديو البوزيسيون في الزيرو. علاش؟ لان الايلين ما مديفيناش في الزيرو. مزيان. دونك كي داير هاد لا ديفيرونس هذا؟ مزيان. كي داير الايلين دو اكس؟ ايلين دو اكس على هاد لانترفال راه ستريكتومون بوزيتيف، ماشي ايلين، كندوي على الراسين كاري دو اكس راه ستريكتومون بوزيتيف. ومع هاد الموا دونك هاد الكونتيتي هادي راه ستريكتومون نيجاتيف، ستريكتومون. بقات ليا غير الايلين. دونك الايلين راه كتشونجي لو سين من 0 ل 1 راها نيجاتيف، ومن 1 بلس انفيني راها بوزيتيف. نمشي دابا سير لانترفال 0 1 سور 0 1 و 1 داروها خارجه، حنا نديروها خارجه. قلنا شنو؟ قلنا موا الراسين كاري دو اكس. كي داير هاد موا الراسين كاري دو اكس راه ستريكتومون نيجاتيف. اي كي داير الايلين دو اكس راه ستريكتومون نيجاتيف. الو راه شنو؟ دونك كيفاش غيكون داك البرودوي؟ دونك موا الراسين كاري دو اكس ايلين دو اكس غادي يكون بجوجهم ستريكتومون نيجاتيف، دونك البرودوي تاعهم غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. الور اف دو اكس موا اكس كيدير ستريكتومون بوزيتيف. دونك اش غنقول؟ بان سي دو اف راه او دو سو دو دلتا. دونك سي دو اف لا كورب دو لا فونكسيون اف مالو اي او دو سو دو دلتا على هاد لانترفال هذا 0 1.
نمشي لانترفال الاخر. sur l'intervalle 1 plus infini. On a moins racine carrée du x, هاد الكونتيتي الاولانيه راها ستريكتومون نيجاتيف، وكي دايره الالين على هاد الانترفال هادي راها ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش غيكون البرودوي؟ علاش البرودوي؟ لان في لا ديفيرونس راه فيه البرودوي تاع جوج لي كونتيتي. قلنا شنو؟ الوغ موان راسين كاري دو اكس فوا الين دو اكس، البرودوي تاع جوج لي كونتيتي عندهم لو سين ديفيرون، دونك غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. علاش؟ لان بجوجهم فيهم ستريكتومون. الوغ اف دو اكس موان اكس غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. الوغ ولا دونك سي دو اف غادي يكون اون دوسو دو دلتا. دونك علاش؟ لان لا ديفيرونس نيجاتيف، دونك هاد الاولى غتكون هي اللي لتحت. دونك سي دو اف est en dessous de delta. علاش دلتا؟ لان دلتا ليكواسيون تاعو هي y égale x مالو ولا سور لانترفال 1 بلس انفين. هذا لانترفال فين خدامين. نمشي معكم دابا لا سيزيام كيستيون. مزيان، دونك اش غندير هنايا؟ نمشي نشوف شنو اللي غيساعدني باش نكونستروي سي دو اف. مزيان، اول حاجه فهاد البوين هادي، فهاد البوين عندي دومي طونجونت ديريجي فير لو، دونك غنمشي لديك البوين 0 0 وغندير دومي طونجونت ديريجي فير لو. هاو هاديك ماشي الفيكتور جي، لا هذاك دومي طونجونت. مزيان، هاي هذاك الشيء اللي قلنا. حاجه اخرى في البوين 1 هنا راه ملي اكس غيوصل ل 1 اف دو اكس حتى هي غتوصل ل 1. دونك في البوين 1 راه عندي شنو فين قلناها قبيله؟ هاي في البوين 1 راه عندي طونجونت اوريزونتال، دونك غنمشي في البوين 1 هي هادي البوين. ليماج دو 1 هي من اخر هنا. مزيان، ها هو دومي هو طونجونت اوريزونتال. مزيان، على الانترفال 0 1 على الانترفال هذا من 0 حتى ل 1 شكون اللي الفوق؟ سي دو اف ولا دلتا؟ هذا هو دلتا. اللي الفوق تمايا هو سي دو اف. دونك الانترفال 0 1 اللي الفوق هو سي دو اف. دونك راه باين لك دابا كيفاش غادي يكون. دونك هذا طونجونت، دونك غيمشي يقرب لي طونجونت، وهذا دومي طونجونت، دونك غيجي بحال سي دو اف بحال هكا. مزيان، الا رديتو البال هنا شنو عندي في البوين 1 فين هو الطابل هنا؟ عندي اف بريم انولات وما غيراتش لو سين. دونك في هاد البوين 1 هاد البوين 1 راه عندي طونجونت اوريزونتال. واش اخر؟ وراها بوين دانفليكسيون. علاش قلت بوين دانفليكسيون؟ لان عندي هنا واحد الكونديسيون سيفيزون. شنو هو الكونديسيون سيفيزون اللي عندي؟ هو اف بريم تانولات في الان وما غيراتش لو سين. هذا شرط كافي باش نقول بان راها بوين دانفليكسيون. دونك سي دو اف خص يقطع داك الطونجونت، ها هو قطعو. والسي دو اف غيكون ادمي هاد ايكغيك هاد دلتا هذا كون برونش بارابوليك. مزيان، بنا اخر خص يكون غادي وكيبعد منه. غادي ملي كنقول طونجون، ملي كنقول برونش بارابوليك ها هو لاكس. ملي كنقول غادي وكيبعد منه ماشي بهاد الطريقه، لا برونش بارابوليك. دونك بهاد الطريقه هادي، هذا من التحت ويقدر يكون كيبعد من الفوق بحال هكا. ملي كنقولوا برونش بهاد الطريقه عافاكم ماشي بهاد الطريقه. هذا راه المسافه غادي وكتبعد ياك في الحالات بجوج، ولكن ماشي بهاد الطريقه. عافاكم بهاد الطريقه هذه. دونك سي دو اف غيكون كادي وكيبعد منه بهاد الطريقه هذه. مزيان، ولكن هنا ما عرفتش فين غادي يوصل، ما عرفتش سي دو اف فين غيمر. مناش غندير؟ نمشي في المثال نحسب ليماج تاع 3، نمشي لا فونكسيون وغنحسب ليماج تاع 3. فين لا فونكسيون دي؟ دونك ليماج تاع 3 راه هي 3 موان شنو؟
موان الراسين كاري تاع 3 إلين دو 3 يتيكال شنو؟ دونك ليماج تاع 3 هي 1.09 1.09 بمعنى آخر هي 1.1. ليماج تاع 3 هي 1.1. شكال هاد القضية. دونك غنمشي لهاد الطروة هادي اشنا هي واحد عندي راه هي 2 سنتيم هي 1.1 تقريبا غيجي سيدو اف هنا دونك السيدو اف غيكون كيبعد على الطونجونت بشويه هنا نورمالمون ما غاديش يكون هكا انا غير درت لكم باش يبان لكم نورمالمون خص يجي لهاد البوين هذا نسيبوزي بان 1.3 هي ديك اللي الفوق شي شويه دونك كاع داكشي اللي دوك لي زانتربريتاسيون اللي عندنا في ليكزيرسيس راه هما كيبانوا هنا في الطابلو دونك عندنا هو دومي طونجونت هو طونجونت اوريزونتال عندي بوين دانفليكسيون و سي دو اف ادمي هاد الدلتا هذا كوم برونش بارابوليك دو ديريكسيون داك دلتا مزيان شنو بقى ليا نكونستروي هادشي مزيان تقدر تسوليني واحد السؤال بويسكو لا فونكسيون اف مديفيني غير على 0 بلس اف علاش رسمتي هادشي من بعد غتعرفوا علاش في الدوزيام في التروازيام بارتي و كاتريام بارتي دونك اش غندير غنحاول نكونستروي لا كورب تاع لا فونكسيون اف بالاحمر غيكون شي حاجه بحال هكا هذا فات واحد شويه دونك خصني نطول هذا حتى هو واحد شويه وشنو هو داك اللي بالاحمر هذاك هو السي دو اف وهذا شنو هو هذا هو دلتا نقدر ندير هاد اللعيبه هادي شنو بقى لي نكونستروي هنايا نقول بان هذه هي 2 هي 1 هي 2 هي 3 نورمالمون هذا خصني نزيدو شويه الفوق ماشي مشكل دونك هذا هو لا كورب دو لا فونكسيون اف دونك كونستروينا هنا دلتا وكونستروينا سو دي اف شنو بقى لي هنا او اي جي دونك غندير هذه هي الفيكتور اي هذه هي او وهذه من هنا حتى لهنا هذه هي الفيكتور جي نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا 3 بارتي ولا 4 بارتي والله يعاونكم وتهلاو في راسكم